الفيديو الثالث من قسم وحدة الأمواج، المادة فيزياء طلاب الصف التاسع. هي اليوم ثالث مسألة بناخدها عن درس اللي هو فيه بس سؤالين تواتر ودور. بس قبل بدنا ننوه لشغلة بالفيديو الثاني، أنا وياكم لما كنا ما نشتغل طلب عنا أخذنا الدور بعدين التواتر، فأنا حليته مرة بالقانون الأساسي ومرة بالقانون الثاني المقلوب، فكتبت 1 على N. بس نصلحها أنا وياكم. طبعا نوهت عليها أثناء تحميل الفيديو، معلش للتأكد مرة ثانية، 1 على T كتبت N خطأ. هلا نرجع أنا وياكم على الفيديو الثالث واللي هو الأخير لهذا الدرس الأول من هالوحدة. ما يقول لك المسألة الصفحة 91 هي الثانية، يهتز جناح النحلة 13800 هزة، يعني عدد الهزات N في دقيقة. طيب يا أخي الدقيقة شو بدها؟ الدقيقة يا آنسي بدي حولها للثانية. مطلوب التواتر، مطلوب الدور. طيب انتوا انتبهوا معي، لما بكون مطلوب التواتر أنا لحالي بحب أكتب القانون، ليش؟ مشان أتذكروا عدد الهزات على T. طيب وإذا كان بدي الدور فهو T T على N أو المقلوب. طيب كتب، أنا أخذت المعطيات، عدد الهزات 13800 هزة، والزمن هو 1 minute يعني 1 دقيقة، الدقيقة بحول بدالها 60، فبيطلع عندك 1 ضرب 60 هو 60 ثانية. إذا بدي حل أنا وياكم كتابة القوانين كتير بتساعدني على فكرها. فهلأ أنا وياكم رح نكتب قانون F يساوي عدد الهزات على T، بكتب التعويضات، بروح صفر مع صفر، وأنا إذا بدي قسمة 1380 على 6 باخد 13، فيها 6، فيها كم 6؟ فيها 2، 2 ضرب 6 12، بقسمهم، بطرحهم 13 ناقص 12 1، بنزل 8 صار 18، شو العدد ضروب 6 بيطلع 18، 3، 3 ضرب 6 18، برفع الصفر للأعلى، وهي أنا طلع معي الجواب. طيب السؤال الثاني، أنا لو حطيت بالمقلوب T T على N كمان 60 على 13800، شو بساوي أنا؟ بروح صفر مع صفر وبقسمهم. انتبهوا معي، رح قسم 6 على 1380، 6 ما فيها، بحط صفر فاصلة وهي صفر، برجع بحط صفر فوق وبضيف صفر، برجع بضيف صفر ثالث وهي صفر، بعدين أنا لما بقسمه في على 4 وبتكملوا انتو التقسيمات. وإذا أنا حبيت ساوي شو بدنا نحن T، يلا بس نحط هون T تساوي 1 على F يعني مقلوبة، 1 على 230 بيطلع أيضا نفس الجواب. هلا هاي المسألة يمكن اشتغلناها هي جاهزة لأنه هي ثالث مرة بحل أنا وياكم. طيب أنا كمان بدي نوه لشغلة كتير هامة كتير بحبها، اللي هي إذا إجا هذا الدرس على شكل اختر إجابة، مسطرة تهتز بتواتر، تواتر. طيب يا أخي أنا التواتر بعرف إنه هو عدد الهزات على N، إلى معي عدد الهزات ولا معي الزمن، عاطيك الجواب. يعني ليك يا أنسي شوفي عاطيني الجواب مباشرة، الجواب عاطيني، فأنا شو بدي أتصرف؟ ومطلوب مني الدور مقدرا بالثانية. طيب يا أخي أنا بعرف في علاقة بيناتهم، علاقة شو؟ علاقة المقلوب. مين مطلوب الدور؟ الدور يساوي 1 على جواب التواتر. سامعين كيف طريقة اللفظ اللي عم بحكيها؟ 1 على 5 بقسمة. شوفوا أنا هي عم قسم 1 على 5 فينا لا، فبضيف صفر فاصلة بحط هون صفر، قد إيه صارت؟ 10، 10 كم فيها 5؟ 2. إذا الجواب 0.25، وهي أنا بكون اخترت الإجابة الصحيحة. هي الفيديو الثالث بكون خلص. هلا أنا وياكم وين رح ننتقل؟ رح ننتقل مع بعض للدرس الثاني ونبلش بقسم مسائله. يلا باي باي.